انت عارف اغنية الاطلال ما كانتش مجرد اغنية، كانت لحظة تآلف نادر بين صوت استثنائي وشاعر حالم وملحن عبقري وجمهور يعرف كيف يصنع من الفن حياة. إذا كانت كوكبة الشرق أم كلثوم كانت غنت فأبدعت، فإن الجمهور أيضا هو من منح الأغنية روحها الخالد وجعل منها واحدة من أعظم الأعمال الموسيقية في التاريخ العربي. الأطلال كتبها الشاعر الطبيب إبراهيم ناجي، وهي لم تكن قصيدة رومانسية، لا، كان تأملا في الحب والحنين. التقطتها كوكب الشرق بعين فنية حساسة، واختارت منها مع الشاعر الكبير أحمد رامي أبيات تصلح للغناء. ثم استلمها الملحن العملاق رياض السنباطي الذي صنع لحنا يتجاوز حدود الطرب إلى عالم التأمل والدهشة. لم يكن جمهور أم كلثوم جمهور صاخب أو عابر، لا، كان جمهور بيصغى بحب ويصفق بفهم ويطلب الإعادة بشغف. كانوا يعرفون متى تلمع الجملة ومتى يجب أن تعاد الكلمة لأنها أوجعت. في كل مرة كانت تغني هل رأى الحب سكارى مثلنا، كانت القاعة تضج والقلوب ترتجف. أم كلثوم تعيد الكوبليه مرة بعد مرة والجمهور لا يمل بل يزداد ولها. هذا التقديس الجماهيري لما يقال ويغنى هو ما جعل الأطلال تحفر في الوجدان العربي وتعيش إلى اليوم كأنها سجلت أمس. وفي النهاية صوت أم كلثوم كان عظيما، وشعر إبراهيم ناجي كان خالدا، ولحن السنباطي كان عبقريا. لكن من جعل من الأطلال أغنية خالدة هو الجمهور، هو من صنع الخلود وأثبت أن الفن لا يولد من فرد واحد بل من حالة حب جماعية لا تتكرر. تحياتي وأشكرك على أنك استمعت إلي، وكل عام وحضرتك بخير.